السلام عليكم مشاهدينا الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بالصحة والعافية. هاليوم هذا المقطع عبارات عامية ما هي فصحى، جا ركزوا وياي. اذا جاهزين يلا خنبلش. ساندويتش، ساندويتش مثل ما تشوفون كاتبين ساندويتش. هاي الساندويتش فرد لغة امريكية، ها بس احنا ماخذينها من عندهم. ساندويتش، ساندويتش بلغة العربية شنو هي؟ لفة، لفة. ساندويتش فلافل مثل ما تشوفونها بالصورة. ساندويتش فلافل بلغة العربية لفة فلافل. امشب هوس کردم فلافل بخورم. امشب هوس کردم فلافل بخورم. يعني شنو؟ يعني هالليلة مشتهي اكل فلافل. شوفوها بلغة الفارسية، امشب هوس کردم فلافل بخورم. امشب يعني هالليلة، هوس کردم يعني اشتهيت، فلافل نفسها، بخورم يعني آكل. امشب هوس کردم، امشب هوس کردم فلافل بخورم. امشب هوس کردم فلافل بخورم. قولوا وياي، كرروا. امشب هوس کردم فلافل بخورم. نظرت چیه بریم بیرون؟ جملة الثانية هاي. نظرت چیه بریم بیرون؟ يعني شنو؟ ايش رايك نطلع برا؟ شوفوها بلغة الفارسية، نظرت چیه بریم بیرون؟ مرة ثانية، نظرت چیه بریم بیرون؟ نظرت يعني ايش رايك؟ نظرت ايش رايك؟ چیه يعني شنو هو؟ بریم يعني نروح، بیرون يعني برا. مثل ما تشوفون كل كلمة معناتها جواها موجودات، هسه مغابلها جواها. بعد سامحونا صوت البلابيل هم يجي بالمقطع. عندي بلابيل اثنين جبتن من السماوة، هسه يمي كل ما اشوفهن اذكر السماوة. خوش. نظرت چیه بریم بیرون؟ يعني ايش رايك نطلع برا؟ هم یه دوری بزنیم هم یه شامی بخوریم. هاي افصلها اسويها جملتين. هاي الجملة اللي اقول سمعوها، هم یه دوری بزنیم هم یه شامی بخوریم. هاي اسويها لكم قسمتين. يعني شنو باللغة العربية؟ هم نطلع نطق لنا فرة وهمينا نتعشى. هم یه دوری بزنیم هم يعني همينا، یه يعني فد، فد، دوری فرة، فد فرة، میزنیم يعني انطق لنا فد فرة، همينا انطق لنا فد فرة، هم یه شامی بخوریم. شوفوها الجملة، هم یه شامی بخوریم. هم يعني همينا، یه فد، شامی عشاء، بخوریم ناكل، بخوریم. اقول انها مرة ثانية بلغة العربية تصير هم نطق لنا فد فرة وهمينا نتعشى ما دام احنا برا. هاي بلغة الفارسية شلون نقولها؟ هم یه دوری بزنیم هم یه شامی بخوریم. هم یه دوری بزنیم هم یه شامی بخوریم. میخوای بریم پاساژ؟ میخوای بریم پاساژ؟ يلا قولوا وياي، میخوای بریم پاساژ، يعني تريد نروح للمول. میخوای يعني تريد، بریم نروح، پاساژ للمول. میخوای بریم پاساژ، تريد نروح للمول یا بریم رستوران؟ یا بریم رستوران. باللغة العربية هيك صارت، تريد نروح للمول لو نروح للمطعم؟ یا بریم رستوران، یا صير لو بریم نروح رستوران للمطعم. هيك صارت الجملة بالعربي، تريد نروح للمول، بالفارسي شو تصير؟ میخوای بریم پاساژ لو نروح للمطعم، یا بریم رستوران. شنو رأيك؟ يصير نظرت چیه؟ ايش رايك؟ نظرت چیه؟ نظرت يعني ايش رايك، چیه يعني شنو، ايش رايك. نظرت يعني رأيك، چیه يعني شنو هو رأيك. مثل ما تشوفونها، نظرت چیه، ايش رايك. بگو يعني قول، احكي، حرف بزن. احكي يعني حرف بزن. انا ناطرك، انا ناطرك. انا يعني من، ناطرك يعني منتظرتم، من منتظرتم. شنو رأيك؟ نظرت چیه؟ نطلع برا، بریم بیرون. نطلع برا، نطلع يعني بریم، بیرون يعني برا. نطلع برا، بریم بیرون، بریم بیرون. شنو رأيك؟ نظرت چیه؟ قول يعني بگو، قول بگو. چیزی از بازار نمیخوای؟ هاي جملة جديدة. چیزی از بازار نمیخوای يعني باللغة العربية ما تريد شي من السوق. چیزی از بازار نمیخوای، ما تريد شي من السوق. چیزی يعني شي، فد شي. چیزی از يعني من، بازار الأسواق، سوق. بازار يعني السوق، لو السوق. نمیخوای ما تريد. چیزی از بازار نمیخوای يعني ما تريد شي من السوق. چیزی از بازار نمیخوای. یه چیزهایی میخوام ولی باشه فردا. اريد لي فد اشياء، فد شغلات، بس خليهن لباكر. اريد لي فد شغلات. هنا قال له ما تريد شي من السوق؟ قال له اريد لي فد شي، فد شغلات صغار، بس خليهن لباكر. باللغة الفارسية شلون نقولها؟ یه چیزهایی میخوام ولی باشه فردا. یه چیزهایی میخوام ولی باشه فردا. یه چیزهایی يعني فد شغلات، یه فد چیزهایی شغلات، میخوام يعني اريد، میخوام يعني اريد، ولی لكن، باشه خلها، فردا لباكر. اريد فد شغلات بس لو لكن خليهن لباكر. یه چیزهایی میخوام، قولوا وياي، یه چیزهایی میخوام. مرة ثانية، یه چیزهایی میخوام ولی باشه فردا. ولی باشه فردا. الجملة هيك تصير، هيك كونوا تقولونها. یه چیز، قال لكم ما تريد شي من السوق؟ ما تريد شي من السوق باللغة الفارسية چیزی از بازار نمیخوای؟ هالنوبة تقولوا له اريد لي فد شغلات بس خليهن لباكر. یه چیزهایی میخوام ولی باشه فردا. باشه فردا يعني خلهن لباكر، خلهن لباكر. خو ما تعبتكم، خو ما دختوا من الصوت، بعد انتم ان شاء الله تعذروني لو اللهجة كانت مو حلوة، لو اللغة ما مضبوطة سامحوني. ان شاء الله بالجايات راح اعلمكم احسن واكثر. اي سؤال، اي شيء كان عندكم باللهجة والترجمة، انا بخدمتكم. اتانيكم باللايكات والتعليقات. شكرا لكم والى اللقاء.